السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الإله المراحي من قناة مات أبيك المراحي لشرح دروس رياضيات لجميع المستويات. درس اليوم وهو الاتصال في نقطة. دابا باش نشرحوا الاتصال في نقطة غادي نديرو واحد جوج دالات، دالة F1 دالة F2. هذا سي دو F1 هذا سي دو F2. تلاحظوا بأن إلا بغينا نرسمو هذا المنحنى ديال سي F1 تنرسموه بلا ما تنهزو القلم، أن هذا المنحنى فهو مستمر متصل، تنرسموه بلا ما نهزو القلم. هنا العكس ديالو، هنا إلا بغينا نرسمو هذا المنحنى ديال الدالة 2 لابد تنهزو القلم، لحقاش هنايا متقطع. هنا تيبان لينا من خلال الملاحظة أن هذا المنحنى راه لدالة متصلة، هنا تيبان لينا لدالة غير متصلة. دابا إلا شدينا هنايا أي نقطة من هذا المجال، أي نقطة من هذا المجال ديال من هذا المجال ناقص 3 6، أي نقطة تنصيبو الصورة ديالها، أي نقطة تنصيبو الصورة ديالها، أي نقطة تنصيبو الصورة ديالها، جوج تنصيبو الصورة ديالها، 3 هكاك، 4 5 6، أي صورة من المجال تنصيبو الصورة ديالها. هنا إلا شدينا الرقم 2 داخل في المجال ناقص 3 6، ولكن بعد تنبغيو نشوفو الصورة ديالو ما تنصيبوش صورة واحدة، نقدرو نصيبو على الأقل جوجات. تنصيبو F2 واش كنتي صاوني محمد المراعي. دابا اللي خدنا العدد الاثناني تنشوفو أن الصورة ديالو مجاش صورة واحدة، تنصيبوه على الأقل جوجات، سي اف 1 و سي اف 2 ديال جوج، تنصيبو عندو على الأقل جوجات اف 1 و اف 2. دابا في هذا الرسم الأول إلا شدينا العدد 2، دابا أي عدد اللي تقرب عند 2 من جهة اليمين، الصورة ديال هذا العدد تتقرب عند الصورة ديال اف 2. إلا شدينا أي عدد من جهة اليمين، الصورة ديالو تتقرب حتى هي لعند اف 2، تتقرب هنا من جهة اليسار ومن جهة اليمين. إلا شدينا أي عدد هنا تيقرب حتى تيعود مساوي معاه. هنايا العكس، هنايا أي عدد من جهة اليسار إلا شديناه تيقرب ما تيجيش في واحد الاف ديال 2 اللي هي اكزاكت. هنايا تنقولو بأن الليميت ديال اف دو اكس عندما اكس يؤول إلى جوج، أي يقترب إلى 2، اكس يقترب سواء من اليسار أو من اليمين، المهم يقترب إلى 2، تنصيبوه يساوي اف ديال 2. هنايا عندما اكس يؤول إلى 2 ما تنصيبوش، تنصيبوه يخالف اف ديال 2. هنايا تنقولوا أن اف متصلة في النقطة 2. هنايا تنقولوا اف غير متصلة في النقطة 2. دابا غادي نديرو أمثلة باش نفهمو داكشي مزيان، باش نفهمو متصلة في نقطة أو غير متصلة. غنديرو أمثلة. المثال الأول،
لنعتبر الدالة المعرفة بما يلي. عندنا f دو x تساوي x أس 2 ناقص 1 على x ناقص 1 عندما يكون x يخالف 1. و f دو x f دو 1 تساوي 2. السؤال اللي تيقول لك هل الدالة f متصلة في النقطة 2 في النقطة 1 عفوا النقطة 1. دابا تيكون لنا مثل هذا السؤال تيقول لك هل الدالة f متصلة في نقطة. دابا السؤال ما عارفينش واش متصلة أو غير متصلة. دابا نشوفو حنا خاصنا عندنا f ديال جوج تساوي f ديال 1 تساوي جوج. غادي نحسبو الليميت ديال f دو x عندما x يؤول إلى 1 ونشوفو واش تساوي هاد f ديال 1. إلا كان تساوي راها متصلة، كان الاختلاف راها غير متصلة. دابا غادي نحسبو الليميت ديال f دو x. ليميت ديال f دو x عندما x يؤول إلى 1 تساوي الليميت ديال x كاري موان z سير x موان z عندما x يؤول إلى 1. تساوي. تلاحظوا بأن عندما تنديروا التعويض المباشر ديال 1 تتعود لنا 1 أس 2 هي 1. 1 ناقص 1 هي 0. هنا تتعود لنا 1 ناقص 1 هي 0. هذا شكل غير محدد. شفنا في فيديوهات ماضية كيفاش نحاولوا نتفاداو هذه الأشكال المحددة. عندنا x أس 2 ناقص 1 x ناقص 1. هنا متطابقة مع رقم 3 غادي نعملوها. غادي تعود لنا الليميت ديال هنا عندنا على شكل a أس 2 ناقص b أس 2 هي a ناقص b في a زائد b اللي تتعود لنا x ناقص 1 في x زائد 1 على x ناقص 1 عندما x يؤول إلى 1. عندنا x ناقص 1 في البسط و x ناقص 1 في المقام. يمكننا نختزلو ب x ناقص 1. تتبقى لنا الليميت ديال x زائد 1 عندما x يؤول إلى 1. دابا تنعوضو التعويض المباشر ديال 1 تتعود لنا 1 زائد 1 هي جوج. 1 زائد 1 هي جوج. دابا عندنا صبنا f ديال 1 تساوي الليميت ديال f دو x عندما x يؤول إلى 1. يعني أن هذا اللي كنا تنبريو عليه راه لقيناه. صبنا دابا الليميت دو f دو x عندما x يؤول إلى 1 صبناها مساوية مع f دو 1. إذن f متصلة في النقطة 1. غادي نشوفو المثل الثاني. نشوفو المثل الثاني. نعتبر الدالة المعرفة بما يلي. عندنا f ديال x تساوي الجذر ديال
ديال إكس زائد واحد ناقص 2 على إكس أس 2 ناقص 9. وعندنا اف هنايا عندما إكس يخالف 3، هنا عندنا اف دو 3 تساوي ناقص 1 على 16. دائما السؤال وهو يقول هل الدالة اف متصلة على في النقطة 3. دابا غادي نخرجو الليميت ديال اف دو اكس عندما اكس يؤول الى 3 ديال اف، ونشوفو واش تساوي اف ديال 3. الا كانت تساوي بحال نفس الشيء هنا، الا كانت تساوي راها متصلة، كان الاختلاف راها غير متصلة. نشوف نديرو هنا عندنا غنخرجو الليميت ديال إكس زائد واحد ناقص 2 على إكس أس 2 ناقص 9 عندما إكس يؤول إلى 3. دابا في التعويض المباشر تتعود لينا 3 زائد 1 هي 4، الجذر ديال 4 هو 2 ناقص 2 هي 0، تتعود لنا 3 أس 2 هي 9 ناقص 9 هي 0. إذن الشكل غير محدد. باش نتفاداو هذا الشكل غير المحدد خاصنا نديرو طريقة المرافق. علاش طريقة المرافق؟ لحقاش عندنا هنايا الجذر الفوق في البسط، وباش نتفاداو هذا الجذر خاصنا نضربو في المرافق. دابا المرافق ديال هاد الراسين ديال إكس زائد واحد ناقص 2 هو الراسين ديال إكس، هو الراسين ديال إكس زائد واحد زائد تتعود هنا زائد 2، لحقاش دابا عندنا الراسين دو أ ناقص الراسين دو بي، المرافق ديالها هو الراسين ديال أ زائد الراسين ديال بي، تتعود تكون هنا ناقص تكون هنا زائد. دابا هادي المرافق ديالها هو هادي، وهادي المرافق ديالها هو هادي. دابا غادي نضربو في المرافق هنا تساوي الليميت عندما إكس يؤول إلى 3 ديال الراسين ديال إكس زائد واحد ناقص 2 في الراسين ديال إكس زائد واحد زائد 2 على إكس. هذه هي المتطابقة الهامة رقم 3 ديال إكس أس 2 ناقص 3 أس 2 ديال إكس ناقص 3 في إكس زائد 3 في نقسمو تاني على المرافق، ضربنا فيه خاصنا نقسمو عليه في إكس زائد واحد زائد 2 تساوي الليميت. دابا عندنا الراسين ديال إكس زائد واحد ناقص 2، الراسين ديال إكس زائد واحد زائد 2 سو لا فورم ديال أ موان بي فاكتور دو أ بلس بي. عندنا المتطابقة الهامة رقم 3، عندنا أ
موان بي في أ بلس بي هي أ أو كاري موان بي أو كاري. هي غادا تعود لينا إكس زائد واحد أو كاري ناقص اثنان أو كاري. دائما تحت على إكس زائد ثلاثة في إكس ناقص ثلاثة في الراسين ديال إكس زائد واحد زائد اثنان. عندما إكس يؤول إلى ثلاثة تساوي ليميت عندنا الراسين ديال إكس بلس أن أو كاري هي إكس بلس أن، هنا موان دو أو كاري هي كات سير إكس بلس تروا فاكتور دو إكس موان تروا فاكتور دو راسين دو إكس بلس أن بلس دو. عندما إكس يؤول إلى ثلاثة تساوي ليميت ديال إكس هنا بلس أن موان كات هي موان تروا، هذا إكس بلس تروا فاكتور دو إكس موان تروا فاكتور دو راسين دو إكس بلس أن بلس دو. عندما إكس يؤول إلى ثلاثة تساوي هنا عندنا إكس بلس تروا في البسط و إكس موان تروا في البسط و إكس موان تروا في المقام، يمكننا نختزلهم. تساوي ليميت ديال واحد على إكس زائد ثلاثة فاكتور دو الراسين ديال إكس بلس أن بلس دو. عندما إكس يؤول إلى ثلاثة غادي يعود لينا دابا باش نديرو التعويض نعوضو بثلاثة، غادا تعود لينا هنا غادا تعود لينا الفوق واحد على ثلاثة زائد ثلاثة هي ستة في الجذر ديال ثلاثة زائد واحد زائد واحد زائد ثلاثة زائد واحد زائد جوج تساوي واحد على ستة في راسم ديال أربعة هو اثنان زائد اثنان تساوي واحد على ستة في أربعة تساوي واحد على 24. دابا نعاودو نشوفو واش هادشي صحيح. هداك ضربنا هنا في المرافق، هنا إكس موان تروا إكس بلس تروا راسين دو إكس بلس أن بلس دو تعود لينا ديال السفور ديال أ أو كاري موان بي أو كاري هي تعود لنا إكس بلس أن موان كاري تعود لنا إكس بلس تروا فاكتور دو إكس موان تروا فاكتور دو راسين ديال إكس بلس أن بلس دو. هنايا تعود لينا إكس كات موان كات بلس أن هي موان تروا تنسامبليفي بار هذا تيبقى لينا أن سير إكس بلس تروا فاكتور دو راسين دو إكس بلس أن بلس دو تنعاودو تعود لنا أن سير هاديك تروا بلس تروا إيكال سيس تعود لنا هنا تروا بلس أن هي كات والراسين دو كات هو دو
بليس 2 تتعود لنا 6 كي ملتيبلي 4 إيكال 1 سير 24. هذا هو الليميت ديال اف دو اكس. Limite de f de x est égal quand x tend vers 3 est égal à 1 sur 24. Mais ولكن عندنا في المعطيات أن f ديال 3 هو موان 1 sur 6. moins 1 sur 6. moins 1 sur 6, donc limite de f de x quand x tend vers 3 يخالف f de 3. إذن f de x غير متصلة في النقطة 3. نشوفوا المثل الثالث. المثل الثالث عندنا نعتبر الدالة المعرفة بما يلي. عندك f de x تساوي x 3 moins 8 sur x moins 2. عندك f de x f de نسي x يخالف 2. عندنا f ديال 2 تساوي 2 بلس 1. السؤال اللي تيكون هو تيقول لك حدد قيمة أ لتكون f متصلة. لكي تكون f متصلة خاص الليميت ديال f دو x تساوي f ديال 2. هذه هي اللي خاصها تكون لينا. دابا خاصنا نحسبوا الليميت ديال f دو x. ليميت دو f دو x عندما x يؤول إلى 2 تساوي الليميت ديال x 3 moins 8 sur x moins 2 عندما x يؤول إلى 2. دابا في التعويض المباشر تنعوضو هنا 2 puissance 3 إيكال 8 moins 8 إيكال 0 سير 2 moins 2 إيكال 0. دابا الشكل غير محدد. باش نتفاداو هذا الشكل غير محدد خاصنا نديرو القسمة الأقليدية ولا نعملو أو تعميد ديال البسط. دابا غادي نعملو البسط بطريقة القسمة الأقليدية. دابا عندنا x 3 ناقص 8 تنقسموها على x ناقص هاد العدد اللي تتنعدم فيه هذه x 3 moins 8. العدد اللي تتنعدم فيه x puissance 3 moins 8 وهو 2. عندنا 2 fois 2 fois 2 هي 8. 2 fois 2 2 fois 2 fois 2 égale 8 moins 8 égale 0. donc تنقسمو على x moins 2. عندنا x 3 divisé par x égale x puissance 2. x au carré fois moins 2 moins 2x au carré. x au carré fois x au cube. دابا تنقصو حتى هادي مشات مع هادي تتبقى لنا 2x au carré تنهبطو هاد 8. 2x au carré divisé par x هي 2x. 2x fois moins 2 moins 4x.
2x فوا x 2x أو كاري. تنقصو هنا، تنقصو تمشي لهاد مع هادي تلقى لينا 4x موان 8. عندك 4x ديفيزي بار x هي بليس 4. 4 فوا 2 هي موان 8. 4 فوا x ديال 4x تنقصو تتولي لنا هنا صفر هنا صفر. دونك عندنا هادي x 3 موان 8 إيكال x موان 2 فاكتور دو x au carré plus 2x plus 4. دونك تتعود لينا هادي تنعوضوها بالتعميل ديالها. تتعود لينا الليميت ديال x ناقص 2 في x أس 2 زائد 2 x زائد 4 مقسومة على x ناقص 2 عندما x يؤول إلى 2. دابا غادي نختازلو x موان 2 في البسط x موان 2 في المقام نختازلوها تتبقى لينا الليميت ديال x أس 2 زائد 2 x زائد 4 عندما x يؤول إلى 2. اللي التعويض المباشر ديالها تيعود لينا 2 أس 2 هي 4 بليس 2 fois 2 égale 4 plus 4 est égal à 12. Donc, avec la limite de f de x est égal à 12. Quand x tend vers 2. دابا عندنا الليميت ديال f de x عندما x يؤول إلى 2 هو 12. ولكن هو قال لك خرج لنا قيمة a لكي تكون f دالة متصلة. لتكون f متصلة على في النقطة 2 خاصنا الليميت ديال f de x تساوي f ديال عندما x يؤول إلى 2 تساوي الليميت ديال f ديال 2. عندنا هنا الليميت دو f de x كون x tend vers 2 صبناها في 12 تساوي f ديال 2 اللي معطية في المعطيات ديال 2 بليس 1. دابا يمكن لينا غير نخرجو هذه المعادلة باش نصيبو القيمة ديال a. عندنا 2 بليس 1 إيكال 12. عندك 2 إيكال 12 موان 0 et 2 est égal à 11 où a égale à 11 sur 2. وفي الأخير صبنا القيمة ديال a. دونك إذن قيمة a لتكون f متصلة في النقطة 2 هي 11 على 2. وفي الأخير نتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو ونطلب منكم الضغط على زر الاشتراك واللايك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.